قضية الاحتباس الحراري la question du réchauffement climatique قضية qui est prise très très au sérieux par les pays développés. علاش نقول لي بيي ديفلوبي؟ خاطر ما هما الدول اللي يستهلكوا المحروقات اللي نبيعوهم حنا. هاو واش يهمنا في البوان هذا كي نقول لي بيي ديفلوبي، الدول المتقدمه هي الدول اللي تستهلك واش نبيعوا حنا من المحروقات. وقضيه الاحتباس الحراري داخله في كل النظر لي بريفيزيون ايكونوميك، التصورات الاقتصاديه لهذه الدول على ال50 سنه القادمه. كاين لو 1er نوفمبر لا كوب 21 هذا العام في اون ايكوس، سي بور لو 1er نوفمبر. في هذا المؤتمر كاين زوج نقاط راح تتناقش اللي تهمنا حنا بطريقه مباشره. في الوقت اللي حنا نتخبطوا في البطاطا كاين حوايج كبار على البطاطا اللي راهم قاعدين يصراو، وانا مانيش قاعد نشوف كيفاه الجزائر راح يكون عندها دور في هذه القرارات اللي الجزائر سوف تتحمل نتائج هذه القرارات. من النقطة الأولى هي يفا يافوار راح تكون كاينه اون تاكس كربون على برودكسيون دي زيدروكاربور. يعني بطريقة سهلة راح نوليو نسلكوا اون تاكس، كاينه اون تاكس راح تخرج الدولية اللي نسلكوها باش ننتجوا المحروقات. يعني نسلك باش ننتج المحروقات، وحنا على بالنا بلي رانا درك عندنا في الجزائر مشكل مع المحروقات اللي هو بريميرمون لي كاباسيتي برودكسيون، مقدوراتنا على الانتاج في تدهور مستمر، وما في الانتاج هذاك نسبه لا كونسوماسيون انتيريور، الاستهلاك المحلي في تزايد مستمر. كاينه اون تاكس راح تندار، مش حتندار، راح تكون موضوع نقاش في لا كوب 26 على انتاج المحروقات. اسكو لا تاكس، الموضوع هو اسكو لا تاكس هذه راح تتسلك، باسكو راح تتسلك اسكو راح تتسلك عند في الانتاج، اسمها عند البلد المنتج هو اللي يسلك لا تاكس على انتاج المحروقات، لان انتاج المحروقات ينتج غازات، وهذه الغازات داخله بطريقه مباشره في مسؤوله عن الاحتباس الحراري. هل البلد المنتج هو اللي يسلك لا تاكس او البلد المستهلك اللي يسلك لا تاكس؟ يعني la taxe carbone, est-ce qu'elle va être payée par le consommateur ou par le producteur؟ هذا النقطة راح تكون من أهم النقاط راح يكونوا موضوع للنقاش في لا كوب 26. أيضا كاين وشكون يتخذ القرارات في لا كوب 26؟ هي l'OCDE هي اللي تتخذ القرارات، l'Organisation pour la coopération et le développement économique هي اللي تتخذ القرارات. الجزائر ماهيش عضو في هذه المنظمه، وتفصل ما كانش دوله عربيه في هذه المنظمه، ولكن هذه هي المنظمه اللي تتخذ القرارات، هي راح تقرر شكون يسلك لا تاكس. ومن بعد تولي كاستيون تاع نفوذ، تاع دبلوماسيه. احنا نتكلموا على الدبلوماسيه تاعنا، والحكومه تاعنا حكومه البطاطا بين قوسين. كاينه نقطة أخرى اللي حتتناقش، هي مساعدات للدول النامية منها الجزائر بالطبع بوغ اترابي لو غوتار، لأن الاحتباس الحراري يعني بتفسير تاريخي ليست الدول النامية هي المسؤولة عن الاحتباس الحراري، الدول المتقدمة هي المسؤولة عن الاحتباس الحراري، ماشي الجزائر وليبيا ونيجيريا ou le Venezuela qui sont responsables du réchauffement climatique. C'est les pays développés qui sont responsables du réchauffement climatique. لكن هذه المساعدة ماشي الدول اللي راح تسلكها اللي راح توقف عليها، لازم الدول اللي راح تستفاد من هذه المساعدات اللي توقف عليها. يعني احنا الضعف نتاعنا دوليا مانيش نشوف يعني كيفاش راح نقدروا نوقفوا على هذه المساعدات. المفيد يعني خلاصة القول، كاين تغيرات عالميه قاعده تصرا وحنا حاصلين في البطاطا.
كاين تغيرات عالميه قاعده تصرى، وحنا حاصلين في، مانيش نشوف انا هذا النظام ولا هذه الحكومه ما همش ديجا اصلا اسكو راهم، ما نقولش ما همش فايقين بهذه الامور، بصح اسكو راهم لقوا عندهم القدره والنفوذ اللازم باش يحافظوا على لي زانتيغي دو لالجيري في هذه النقاط. وشكرا.